السلام عليكم اخوتي العزاز، تبارك الله عليكم. انا كناكل الخبز حافي، قرملته فوق البوطه في المقله وبراد اتاي، والحمد لله. راه 5 د العشية هادي، حيت الزيت سالات ليا البارح. تكلمت مع نسيبي، قال لي لا خصك الزيت سير دي من الدار واحد 5 لتر ولا 4 لتر ولا خصك. هو عنده الزيتون، انا راه ما عنديش الزيتون اخوتي العزاز. داك الشيء اللي عطاوني الناس العام اللي داز راه تسالى البارح ولا البارح اللي تسالات ليا الزيت البلديه. هادشي كناكل الخبز واتاي، الحمد لله تعالى وشكركم. عندي كل خير. عرفتي نمشي نشري 5 كيلو ديك كفته ولا 6 كيلو، والله حتى نمشي نشريها دابا. ولكن انا ما عادي جدا، انا كيعجبني الخبز مقرمل واتاي. ما كاين ما احسن من التواضع. صحابك زعما الا كليت 5 كيلو ديك الكفتة غتزيد فيها شي حاجه؟ والو، عادي جدا، بحال كلشي بحال بحال، الحمد لله. كناكل كل خير، ولكن الحمد لله تعالى. دابا نمشي نجيب واحد 4 لتر مع النسيبي، 4 لتر الزيت ولا 5 لتر، وهذا الشيء اللي كاين. دابا توصل الوقت الزيت يعطيني صاحبي الزيت، كيعطيني كل عام الزيت، وكيعطيوني الناس اللي كيعرفوني. ايوا كلشي ديال الله. ديما كنبغيكم وديما كنحماق عليكم، راكم خوتي في الدم ديال الاسلام، تبارك الله عليكم.